هذا هني هم بعد كنا قايلين من قبل، هذه امور شوفوها، نياشين ورتب تخص حزب الله. وهذا الكتاب ماله، وهذا هني ابواك ملوته. شوفوا الرتب، حول 150 رتبة خاصة، زين، موجودة وتباع مع الأسف. شفتوها تباع. هذا هني موجود. وهذا هني كتاب خاص بمكتب نائب رئيس مجلس الوزراء للشؤون الاقتصادية. هذا الأصلي، شوفوا هني، شوفوا هذا ملوته هني. يعني واحد لو استغل هذا الكتاب وكتب له أي كلام ودز مجلس الأمة، والله يخسبقهم فوق وتحت. زين، يعني الواحد ما يحافظ على أمور مكتبه وأسرار الوزارات، مو صحيح. يعني هذا هني اللي تشوفونه كله فلاشات الداخلية، شوفوا، والجيش، ووصلت إلى مكتب نائب رئيس مجلس الوزراء. السلام عليكم.